شبك شو في؟ دقيقة، لك انت شو جابك لهون؟ صاير شي بالضيعة؟ صباح الخير. ولك فهميني شو صاير؟ ما صاير شيء، اشتقت لك وجيت اشوفك. شو؟ شو؟ اي والله. وكيف خلوكي اهلك؟ حب يعرف. ولك فهميني شو القصة؟ سعاد وقعت من على الدرج وتكسرت تكسير. وعاودي؟ وعودي انا قلت له لبيي بدي نام عندها، قام وافق، قلت لحالي بدل ما نام عندها بجي بشوفك. العام على هالقصة، وبركي دروا اهلك. انا اتفقت مع سعاد امبارحة، بعدين هيك يا بتلاقي لي وانا قاطعة كل هالمسافة تشوفها. معقولة انت ولك عامر؟ صبية حلوة قاطعة كل هالمسافة مشان تيجي تشوفك وتستقبلها هيك؟ لا مو حلوة منك منوب. لك يسعد لي صباح الغزلان. انا جواد. اشوف انا ما حكينا شيء، عم نرطب الجو. تعي تشوف. والله طلعت مالك سهل منوب يا رفيقي. هلق معقولة بدك تضل عيبس هيك يا؟ أما أحسن افهمك يا بنت. شو بدك تفهم؟ قلت لك اشتقت لك وجيت تشوفك. طيب بتحسبي حسابي انكشف الموضوع، انت بتفكري يعني؟ ما انا قلت لك اتفقت مع سعاد، بدك تضل تحكي بالقصة؟ ولك هلق إذا عرفوا أهلك بيفكروني مشترك معك بالموضوع، وبيعلقوا أهلك وأهلي مع بعضين، وبتفوتينا بقصة إلى أول ما لاقي خير. طيب ماشي. وين رايحة؟ راجعة على الضيعة. طب اقعدي اقعدي. بدي اقعد، أنا الحق علي اللي خاطرت وجيت تشوفك. هلا قعدي بلا ولدني. ولك قعدي قعدي خلص العالم ما يطلعوا علينا، قعدي. أنا هبي من العالم، أنت بطلت تحبني وأنا هلا خلق راجعة على الضيعة. خلص قعدي قعدي هلا. هلق صحيح انت مجنونة، بس اشتقت لك. لك خلص جيتي ومشي الحال، وان شاء الله بيصير شيء. هيدا اللي كان معي جواد، حكيت لك عنه. بالله اني عرفت انه هو. اليوم بدك تعرفني على الكل ها؟ ليش امتى بدك ترجعي؟ معي لبكره، يعني اذا بطلع من هون وش الصبح بوصل على الوقت على المشفى. بالله أنا خايف. لك ما تخاف ما تخاف، أنا مزبطة القصة مع سعاد. يعني حابة تنامي هون؟ في نوم، بدي ضل سهرانة وبدك تفرجيني على الشام. ولك مجنونة بس بحبك.